سلمان وين غات مزيغ مساويه اماكن نوثانوميه نتملي لي الدين بقاول بقينا بوساكي داغال سوا زاليس زعما صواب نتو ثلاث نتمزيغ ذكوا غير ناض كتويلايت نتو فيها تزوج فلاك ما عقل سليمان زين مسام تنمرتي كيما تقبلوا فينو قالينو اساكي ترزيد دورنا تنمرتيش ما تعرض دي صغار قام رجال ترى فينو كان ثاني مارس اطاس ولا كاينين بلا مزيه هاد السنوب صغير كل ويدا كيقدش نفسو ثلاث نتمزيغ ثماكا بغاتنا ولا ما صواب انتهى تنعرض ولا دينا الماذا الاسم الماذا نتمزيغ فين مهالك انزار تمزيغ فكاساكيا عندها في الحا الراين ميال يوانا يضري سنارنا سود مسنان نا ستوغلا غير دفير انت نبدو يوث اماس عقل سليمان الساقيا صنوف كثر كيد سيسمي ولا نكتسلمات نتمزيغ اطاسي دوغما غورك اماس عقل ديوني كالصانكا يتكازالي فيرا نتمزيغ شفي رسمي تفاصيل سداويت هاد شفي ضنا ساقيا زيغ غارغورك اطاسي دوغما غارغورك ولاش انا المدى الساقي صغار ضنا عقل سليمان وديالني ورا نكيني يوغد الطاس غير ماس عقل نغيتزوخو كيني كيصغري ماس عقل مرة دينا في صغري ماس عقل دايري تما يويد الطاس سيك تمازيغ دا شو هو اللي كيفاش تاقي ماس عقل شندير كلنا سمين داس مجبر باش تعرفنك مجبرك مع شي واحد ناس تمازيغ نروح ستين دماغ ناس محرم محسوب في ناس باش كذا داخل يمكن معنا نروح وكنا نعرض هذا نشوط الناس في الدار يسكت مجبورا وسن الا وسن ولا الدقس يخصن بغا ما الا نكون نعرض راه ونعتبرها ونزيلها ونذوالها ودنوالها ما ينوث عافاكي كيفان هاف ديك المثل باش كديرني سوا ما يفرا القرار كلي معنا نعرض اي نقول لا اماني كما يبدو كلو كيدان ثابت سيدة الناس اللي غدا كاين ديال شهر رسمي فرنسا داوي فيها في نغرد طاس فرانسيس دون سينارا مليحه كاكيا ايلو كانا كاين تيراير كل طاس يدوك مع غربورك سفكي راس زاليس مليحه اثيرا دا شو تورك ثيرا اما تولي كل ساكيا ديك التاويلي ساكيا كيثرا على الفيسبوك مرة توري ذاك فاش تغد نتقض ايمير كان ذا شو توزاد ساعه ثيرا غورك ذي مازال ثيرا تيلاي السيدان تثبت خاطر تمازغت محسوب في عدد ديال تيماوت شحال سيكميت ديال تمازغت تيماوت سميتو هاد الغثيره يسوق سميتو راه مازال مثلا السيمانه معناتها محسوب لا شخص من نظام ولا شي ولا ساعه ورا ليسونس غاسيو قال كي غير بازل على نيتي فيه يود الوقت الى قد سارويس خاطر ما الا نقول كان تيماوت وتنسق شحال وتسغي مالا خاطر سمان تسامكني خاطر عليه ما يتمسلي يخلط يتسوي شي في اليمين مع نسمه يالو يسعاو الغار يتنادي ديالو هو اللي يستمازيغ يتكل الغار يمانيس ماليرون يشغل يسولو لكم ذا عافاكي يدق تيرماطاس وكل تناديكم موال يتنادي بين ساعات ثلاث هادي الشكلاس هادي يوسي ديالكم وكل دي سمير غافير الناس دقيق ويا فانا يعرفوني بان تمازيغ ديال السين فيراس سي سميتو الساكي ضما صواب اماس عقاري ضرايلا دونارنيا سكو سميت اللي بدا سلمات الصغار ينص المض توسليتاكين تمازيغ الساكي سي سميك ضما صواب تراجو ذاك غافي سلمات ديال كل يضرايلا دونارنيا خاطيه دا شو تمغلي تما وترى تفكر في الشغل هذيك يعني اسلم التصليس فما الى رمضان النومبر شحال قلنا ينارنا الجماد ينارنا ينادن لقيتو محسوبين انا كذا ديال الجزائر فرنسا محسوبين كاين ديتو بيرت كان المثل دار كيف فهذه معناها يقام تمازيغ ما قال لنا داني لوين ديال لوين دام يحبس يشير في الحال محسوب لنا لا معناه ما ديناش زعما دينا معنا لا قرا الا وين دايرها الا وين دخص ما تفض إذا سفوسني قيم وجهني كان باش ما ويفنا ديالي وفدل وقالتني خدمنا عاد شويه مزمرا فكانت معنا ماشي كيفاش نسمي ولكن هذا الدرميل كثير قديلين شوف لا اديس شغل ديال السوثر ايوا كاين اللي يدوم وفدل فانا هاد اللغه التلفزيون يوث اسم تمازغ يقاهلن اهلن يشارو مزغاول ندير مزغاول ماشي كيف المزغاول محسوب في كناس سادس قارنس سان الدقس محسوب من الوسراجين دقس الوكود معناه غير مزغاولن وسندي صحاب صاحبنا كاين يلاق
خاطر ثراين محسوب كوني سوين نسلمد تمازيغ تسوثليث يمات معنا ثورة لين وين تقام تسوثليث تضارانيث وكذلك في قسم ثريث يمانس غافيكي إلا قوسيلا قبل يوكذ يسلم هذا يمكن نروح نسلم هذا ما إلا نصغر سواء كان يصغر ممكن ذاكي تعتبر أقلي كي المصور ولا فاهم غيريزا صفوا عارفين يشيلوا ورا مقام هذا سما تهضر في تسوقون إلا وين دام لنوكورن أنو ضاني ما سكي يسمى بالتمازيغ أسرائيل يقول الساعة سمانة وفصلنا اليوم وكان يقال قام 35 يا ربي وفيك هي سلمد إلا وين دار الحا كي قلت ورنا معناها نقولوا الحوار قام ذاك الصح حسب زيدك في موت الجزائر معناها رمضان انتيرات ماشي زوينه ما ملن 9 غيليزان ماشي مع 9 غيليزان قارت 9 كل سوق صار نتغيوانين الى واحد 60 70 يلين خوص معنا كنيفو يلي حال يسد غازدات يسلم تورا محسوب وغن ماشي مزيك يلوي الشوفير وايضا مشى خماكي فما محسوب قام داك السداويجين قام سيبيانس داني وكذا قام سيبيانس راسكني بيانس ني لو برداني لان رمز اولي تسمى تورا قام تناسق سلمات وقال نسان وكيزينا محسوب تسوينا ما كاين لا حاجه اللي نوجدن ولكن ما قالني الماذن مثلا الانسان اللي قلت وبارس دير مزرعه ولا صار تمازح داكشي اللي سبت لي سي مسال سي راكع ماشي بارستو صار تمازح معنا سان نقول توفليت مازال وتكسيفنا لكن الحاج وتويلنا هذيك الشيء ولكن هذه زميره السيون كاين وثا فين ما فيه صغير بدينا داكشي تاع مصور ولا نوا غير كاين غير مثلا ولا دينا كلمه بس كي زري انا كنت فيرت دوك اللي كنت فيرت غير إلها زري غير ما يدوف قد يرى الناس أجروز مزيان أكو إدرساس زيجس الزمر ضبط الزوبير وكل أي تبغى نتوري ما استحمل لكن تمزيغ فنا ينرس تفكر هذوك غربز كاع ما نزلوش كرا يوي كان مثلا غربز المسا غير سناوي ثما غير سداوي السلماز نو غربز أمنزو نكوري بويد نتاي كوري يخمن هاتو كاع نويا إوا كنا ديزول حمالايا كين توسلايت زقون المادي شان الصواليض أياجا ذيني فن زيد مزورة ما غربز دشي مازال فغربز من الزوم وفي لقيت شحال من الماء غورس فنتولي في السنويين ساعنا كهلالي ولا الماء قال سنوي في حوايج كيجيب لي حوايج يخدم تهروي غربز من الزوم إلا هو المهل واحد بس يسلم هذا هذه ما قال كلشي يشرح قرا الا ندروس من بعد الماذن شحال رحنا لنا حبونا ما تقولوا نتسقوا على زمن الجو واش راه نجبد واش شا ولي كتنجبد باش كي يحملنا غالباس ما يحملها باش روحنا غورس اسمها يمغور يعدي 3 سنين البوراء هذه ولا هذه هما تص اسطوري ولكن ديني فان ثم زقنا كيف ما الا يولي المثال يسوق سنين زوال ثم زق كي وثا ما يضروس ورز الماس يجينا عندنا صافي تصاوب الناس الدور الوهرين ورز الماس ناضوا سيني كي قتل ساعات دزر المود كومباريروكي ماكي الا قد لي راه كاين وثاق على زمن زو ما تيحمل يعني هو في السلمه ديال قد يزار مليون مثلا على زمن زو ماشي ذهب اللي كان استثمار كدنا الا قد تيحمل ما سفرو الا قد يفهم سفرو سيدي قرار ما ذا عندي كان اسمه قد يحكم الا قد ورالنا الشنون الغرض نسن باش نفك الوقت و خاطر لنا كان تشتي قرار زمن زو يوها يمكن بدينا اي وها نك قرار زمن الناس خاطر ماذا تجارب تاع تسالي كي وعرنا نظني ما متبع كاش يدير بغرز الماس يوحر تصلحوا مليون يفغاد واش استمر واش استفادنا مليون نيش زمينا له نظني فاو نطو تو الماء نظن الناس ماذا هذه هذه الامور كي غربت زي ما نشوف اي تزرع ديما المدني تراجع صوري مثل هذه يدس الزاد السلم زوره هذه دو يدك ما يحملش سلم زوره وسنه دوات تستهضر من بعد الانسان اللي تسزل اللي تنادي في الناس شحال انت يعني كيدير وسهره في الناس فاش نلقى في الناس وسهره غرق غنسافد شغل هذا توالي ديكوفري قتل 10 سنين زوره فاش ما يعجبنيش شي كاين راه كاين ما كان ما الا مسلم زوره قال روح الناس
لا هي تبغى تكره فهمتي كتكرهها خدام ماشي كتسلم هذا نجي كاس ديال الزون نسمي نساس ديال الزون فوالا سالي مرتي كما سولات انك دير كتزوار وديك الزواره سلمى ديال بويد نتايا كان غادي يحملين يسلم هذه ولكن غادي يسيوض تيستحملين المدنسه خاطر ما الا تسوق نعارس وين صغارين يسلم ولا دين المدنه سباقنا وغالنا اسفغنا فوسو تحملنا راه سنقالني يسلم هذاكني اي دراما سعقل سليمان ما كان يغتي سميت ذا صواب استفض مولان بوراش راه يفهم ميال تمازيغ ثاقيا ايوا كنت تقارنا راه سروان سلام هذه المناطق كيان القبايلي سوال تمازيغ ناغدي المناطق نغير مزيان ذاكيتي من ناول دروسي تمام تشورف محسوب شورف درنا معنا عندنا فين يدور تيكون تفهم ضبار سي ماليش اللي يشوفوا وتقارنا ما كيشوف شنو مصواب شنو ذاكين يدور يمولانوك كنت كنت يمولانوك سلمذني كيما نروح سلمها سينا سلمذني باش تفكر تمس الوفود يواثر ما لا يقراو كشي ب 11 واحد مع المال 12 الوقت ندير يلقى واحد هذه شي مشكلين هذه غار هذه اللازه وسيتي هذه غار ما غاديش الشيخنا ما غادي يحصل يعني حقنا ما يعيا اداو ذنوب تماسك كما شفتوا راه كاين شي ناس الصح يلوه ولكن معنا غير كنا نكمل هكاكي مولانا دازنا شي يكون تنقرار شغل هني ساعدين اللي مكاينش قدران شي خير كاكي الا شوط حاجي لو كان واحد الحرس في لوفا الدنيا لا ايوا المهله ما دينيش ما كتسمي لها مولانا المال صافا فيت عرفتش كنت ما هضره كل يوم ما يتجمع كاين يتشاور في هذا الهضره يسمى هضره سي دوك مولانا المال زعما هضره يسمى زميت الدوله تيسن هضره نقولها يسلم هذا صوت شيخ الناس شكون تيسحب لك هاد التورا يسلو الفلاس هادو غالنا ماس نوثنا راه يسوترنا فغر انت مازال كيما الا حمل وين ما الا وصلنا مزوره رحنا نصلها يلا مسنا ناس ما يقصد في مزقونين خدمتي مزقونين الصغار فهمتي ثم كفا اخر داك الشوط من الوقت خمسه مزقون حتى ساكن اشنو فكيت اي غادي حنا في البوث هذا سقاوه انواع فيس ديال الريسميس هذا ثابوت كاين سؤال على حسب ما نشوف فيه من بعد ما يولي دار مزغاوي ويهضر ثلاثه مازيغ دي 5 دقائق ولا 10 دقائق نتكلم دقس ادورارن هذا المساله هذه وصافي ماشي مسكين سنا ماشي هضره كي ما تشجعوا ديك الضرر شنو كنهضر كني يموت من بعد الشفري يدوف درديس نستثمر في بلان وفدل هادشي حمال وما داو نظاميه الماء اللي دوف على لي كومبوزيسيون إلا قد هادي الشيف سيدي مقدرين ماشي كاين يخدم داكين السود ساكن تحكيم داك تيخدم ديالنا فهمني قاسي في المات اسقسيني زرات يا حكينا دينا ما يعلم يجري هذا هو اللي يجري هذا الشيء هذينا ما يجري في السنه لا ففكرت في السنه ما عرفتش ماشي كيف يسقسيك ناس هذا الشارع شو ديالاس اللي سميت كتسقسي لا تقدرش تبان سواليس كتسمى لي في في زميلين العالي ما ولاش الشينا خاطر ما كاين مين ساعه 9.90 لامين بعد الشيء عرفت ما سويتش السنه بس تشينو نجيب غادي بدا مزيان كاين من زمان عرفتي كاين ساعه عارف مشيت تدوش في البغي ثلاث مرات نحلل كي قيستي بس نحمل سيمانه فوق من سنه فهمتي الفسوق في ضرر تغزل السودانيس فوالا هو كذا لو برانسيب انا كان نقديش مازال يتكمل غير في المزيان فالثاني كان تبدا تمرود مازال تص رزدات ان شاء الله ذا شو ناس الساقيه في غريمه راسي وضيس المدن تمازيغ ذوك غرباز امنزونا غير كليه فين يعني ناس المذاكيه تمازيغ اذا مزوارو انا تضيع كان يبداين يفهمون الى قتيح وانا صغار ناس عندها الوقت نغاهم هو واحدس اهم نقرا زعما وحنا هذه صافي ما شفت ما شفت واحدس كيس ديوي كيتشوفات معناها الى قد يشرح السن الى قد يتغاضى الحال السلم يتغاضى على الحال ما كسناسي تمازيغ مورينا الماذي ما الا نسقسر الميسو من تمازيغ يلقى في غاضي وينا وتوصي غاه واحد يسمع الحراره ما الا يسمى غير مهني راسك نهار ما ثرزير وينا مشيت للباس وين اللي تمرار وزعما ظهر استمر هذا واش يسمى كنت شد ديال غليظه شد ديال غليظه عرفتي كي الصيام زوالو الى قد فقط تمشي ثقي تحواج في الدماغ تحواج شوط بالسفل السفل كاين الوقت العرقو
بالك تشيوين قد يوي يخاطر تكون الا وين دا يدم يوين يصلح نتمازيغ الا خير هذه نص غورس الا كان مثلا صافي نص غورس شحال صافي ولكن يلحقني المثل سن باش نفكينا لا غير خاطر ودو فينا ثم الى ناس نجي واش ضيف تسبيت غيميت ثم الى ماشي ودو كلام وين بحال لا ندير كلام تاعو ويدير كلام عملو ولو راني في الليسان نفدا كلشي في الليسان كاسمين نفدا في كلام 7 8 يوريسن 7 يوريسن خدم كاع ما نسمع ديال 19 فرنسي 19 خضار 19 السوق لا بعد نسمع وانا كون سيدي تساوي بعد نسيكسي لكن نسمع نبغي نسمع وانا فانا محسوب على كلش انا سي ما هذا في جابي تاع اللوق لكن ما يكسس ولا مهل الساعه ما تخص وين حروارك يقيم الساعه نسوهم اسمها الوقت اللي داير قيمه ديال السوثه خاطر انا كنسوثها 33 ودروس باش كيديروا لنا تمثيل تيسين سوا الساعه اللي لنا كاكي الا ازلهم سوا 30 نعاود كار نتسوم بعدا ماشي السوق سندري يلحق هي نوصل زيرو الا قد يحمل او سي سي الا قد يلقى هذه تنابي تيلو في الدل مزال تنابي في الدل طول يلو في الدل ما إلا هو يقرا ولا تيوالي ما ينفوزها شي ضارون مزيان كنديزيش ثاني تمايل سني كيداني الا قاس انت قبل خاطر انا شيني نكونيزيك كفازيك زيك ثلاث تيرين ثلاثين الا كندير ويا ندو شحال نكون لنا كنزوره محسوب الاشياء ماني دماغ محسوب في التماسك مليح عقب كيني واخا يغاد دار في نفس البلد كاين كدان مع خصوصيه العقب كيفان شغل مزيان نوال نعطل نوال نفاش طاقه فيا من الزوال نوال محسوب قبل دينا الكره الكره هي يسلم تمازيغ تيواكل هذه السيوغي زينينس هذه السيوغي شوي الا قد يحمل الا قد ينزل الا قد يغار الا قد الجميع قد يغار خاطر يغار هذيك الا جوتو سي سبونطاني une fois يترياج سبونطانيمون يغار في الحل دونك اوتوماتيكمون يوصل السيارات كلشي ديال سيمانيس لا شي داني في الحاجه الا قدامي هذه السن ثلاث الا قادر في مسلمان تمازيغ تما تيصير في الكوارباس خاطر ملي كيبو كل في دار مغورس الا وين دار الا قادر يروح ساشوط فلسفه القراويس الا قادر يمشي يسلحو خاطر ما الا تما كاين يتزال كان اش يروح الحق وغير وين ديالو مازال فيك تدي سكين ويا مزال تحتي مزال تما تشكر العباد خصني نلقى خاطر الا سلمنا الحوايج نعاونن ماشي واحد ما لا سلمنا تمازال يساعد كنتعرف ساعه كندير فرونسي كون مازال منزو عندك شويه نورمال شحال انت اللي وني كلم عرفتي كاين الا قولوا كاثني الحمد لله تمازال يمكن تعاونن تعاون تمازال بلا ما فاق يا نو لا ثاني ميرس اتصل ميرس غاف مولي قلت فيك هكا شو هو انت قالت ورد فيك ايوي ذاك غادي توالين غير كل أول نتاع بون تمزيتو زعما وقف لو كان تيبدا في المزيغ داد هذيك باش فما اللي حسب ربي موضوعنا كيوك اللي كي كثر اما ذات فتاة كي كوفيد 19 نا اكل موضوعنا يلان رحمه الله كي يموتم اني زلت مزيغ هادي مشوار وزيف عندي الحناطاس عندي دون دان يباريس خاطر تمازيغ كنت كذا ولا قال نايس خاطر من الميت كان كذا شي 95 كذا مسلم ما نقيس في الليل نظن شاد تسوني القرون ما كل محسوب ولا شاطس نتيشلي كيبغي الحل ما المخرج كاين سيني ضارون كاين يسبغاس يستكد فوت مع الا قال ضاني اسمه شغل نتشكل دايره سني ثاني في الواد مازال انا دي خطا في لينا تزلا نكون مايلين نسى حشوط في الجامعه سواطاس خاصهم نلحقوا لنا زكوانا لنا سواطاس نتفكر خاصهم 3 سنين قسني كان دقيقين بين خاصهم سيمالا ثري فاسن وكاع زمان سكنا فوق وغير ثاني ميرسي كماس اتسميكير كان ماس عقل سليمان دمصوار نتوسلايف نتمازيغ في كواغير نغريزان اكتو فيرت إذا كنت نظن كارثة نمر غطاس إذا قبل تينو فجانينو ثاني فطاس دي صغير دار نظ اسمك اللي ساكنينو اليوتيوب بما يقلق ديون ونرى لكن تتقرا دائما
انا عم نقرا توزرين ولا غادي نقرا لاصغ سمازيغ الساقيا في حوايج لا غنزيكني في حوايج غنلن الساقي في حوايج الا غن في حوايج كل امدانا الى تربولي بغا تهضر نهضر ولا شي نحب عندنا ثاني مقارنة ولا شي نخص لها الا لكن يوتيوب يجاز نطاس خاطر فما محسوب في الحقيقة ما خاص كاين بغرفاس الا لكن يبيد الا قلت لنا نتيلي تنبغى ما إلا شي راه قفل قفل مي غرفازن ولا شي ولا النظام يسلم لهم يوتيوب مثلا تنتهكينا مشي راه خمنتي مسيرين اسلوب وكي وكاين المثل اظفر ديك خمسن اللي تخدموا يفرق ويفنا سيدا سيونا اليوم وكوت عطاس مسار كوت خطر فوالا وما سوليش مسار عن المرض سار خان معنا وين نخدم كاين لها عطاس من 1950 في صفحة اسمها كما لانت انا ولا كنا يعاون هذا نتواجدوا في فيسبوك كيكون سوق العرب مع السياسه ميلي وكوت نعرف هذا نخدم ذلك وغير ان شاء الله. ثاني ميرسي امس ما الا تعجبهم التزوير تبوساكيا ورثتو ثرا تكيت غفجام في كومونتيم في بارطاجيم واذا كل يابونينا راه زمر ما تابوني ما الا تعجبهم سمكلي سنينو اليوتيوب ثاني ميرسي نوان سومتها.